أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني
كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت
كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا
صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور